إنها لحظة الحقيقة لمحمد صلاح النجم المصري. أعلن رحيله عن ليفربول نهاية الموسم. هذا الإعلان أتى عبر فيديو مؤثر نشره على منصاته الاجتماعية. الفيديو كان الأكثر مشاهدة عبر منصة إكس بأكثر من 20 مليون مشاهدة. طبعا صلاح أكد في الرسالة أن اليوم قد حان لمغادرة النادي بعد مسيرة استمرت 9 أعوام. وعبر صلاح عن ارتباطه العميق بالمدينة والجماهير، فيما أكد ليفربول أن القرار جاء برغبة من اللاعب. I never imagined how deeply this club, this city, these people would become part of my life. Liverpool is not just a football club. It's a passion, it's a history, it's a spirit I can't explain in a word to anyone not part of this club. We celebrated victory. أحمد، كلمنا أكثر عن هذا الإعلان. فعلا ريم، الإعلان كان وحديث النجم المصري محمد صلاح كان ذو شجون يعني. وقال محمد صلاح في الفيديو اللي نشره عبر حساباته على منصات التواصل الاجتماعي: لسوء الحظ جاء هذا اليوم، سأغادر ليفربول بعد نهاية الموسم. وذكر أيضا أن ليفربول ليس مجرد نادي أو شغف وتاريخ وروح، لا، كل هذا إضافة إلى أنه لا يمكن وصف ليفربول بكلمة واحدة فقط. وفي رسالته أيضا إلى زملائه قال: لقد احتفلنا بالنصر وفزنا بأهم الكؤوس وقاتلنا معا خلال أصعب الأوقات في حياتنا. أود أن أشكر كل من كان جزءا من هذا النادي طوال فترة وجودي هنا. وشكر أيضا محمد صلاح جمهور ليفربول قائلا: لقد دعمتموني في أصعب مراحلي ولن أنسى هذا الأمر أبدا. أما في ختام حديثي فذكر أني سأبقى مشجع لليفربول إلى الأبد. ريم، محمد صلاح يعني حتى نتكلم عن محمد صلاح، هو نجم ليفربول الأول في السنوات الأخيرة. صحيح. ليفربول بقي 30 سنة بدون لقب البريمير ليج. جاء محمد صلاح وحقق البريمير ليج مرتين. ليفربول بقي 15 سنة بدون لقب دوري أبطال أوروبا، وجاء محمد صلاح وقاد ليفربول لتحقيق اللقب. هو نجم كبير في عالم البريمير ليج بشكل عام، ونادي ليفربول هو الهداف التاريخي الثالث في تاريخ النادي على مر العصور، وهذا شيء كبير جدا. هو الهداف الأول في تاريخ البريمير ليج حاليا منذ أن بدأ هذا الدوري في 1992 حتى الآن. هو الهداف هو الأكثر مساهمة في تاريخ هذا الدوري. لذلك اليوم محمد صلاح اسم كبير، نعم، لاعب عربي نفتخر به تماما. طيب، سؤال الأهم أحمد، ماذا بعد؟ أين سيذهب محمد صلاح؟ ما هي الخيارات؟ أتذكر كنت معك يوما ما هنا وقلت أن محمد صلاح سيأتي في الموسم القادم إلى الدوري السعودي. طيب. الآن هذا يزيد أكثر من هذه الاحتمالية، لكن أود أن أذكر أيضا هنا ربما أظهر معك بعد 10 سنوات في هذا البرنامج وأقول لك اليوم يتم تدشين التمثال التاريخي لمحمد صلاح في قلب مدينة ليفربول وأمام ملعب الأنفيلد. هذا رمز للمدينة أصبح محمد صلاح. صحيح.